واش بكم تخزروا فيا؟ تعقنتوا ولا راحت لكم الهضرة؟ يما، وين رحتي؟ في الحفلة تاع الشاب يزيد، انا وحباباتي، le 8 mars. كانت تشوفي العجايز، وحده ما قعدت في دارها، تقولي عندهم عيد استقلال. بصح اليوم ماشي 8 مارس ماني. وانت تعرفي خير من الشاب يزيد، لو كان ماشي le 8 mars ما يغنيش. الو مشماشة، وصلتي بخير؟ ايه، نحينا غمة قلبنا، يعطيك الصحة. شوفي ما تز... اه وش ايه غدوة وين؟ La Coupole. ما تزيدي ليش داك، انا الحسني نموت عليه نموت عليه. حسرة ان نجيش ولا ما نجيش، نجي نشطح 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 حتى نقطع حوايجي غدوة ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. تشاو تشاو. تشاو تشاو. مريم، يماك وسكنها جن واسمه تشاو تشاو ولا راه يهدر فيها.